راس مراجع قلت لك بني عادي من ازمور وعلاش انيليزوه ودايرين طهور اللي بنته مشوه هو اللي راجل هو اللي بنته دايره الشوهه جايبين طهور قول لهم حنا نرجموا دابا طهور بالحجر يلاه قول لهم القرض وسبب هذا الشيء الاداره ديال جوهره كومونتيو بهذا الفيديو قول لهم بالدار واش كدير دخلوا بهذا يتبهدل شوف مع ديال الدراري يهضروا يديروا فيديو سيرميو ويكومونطيو بهم على جوهره الاداره ديال جوهره